بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فبالسند المتصل منا إلى شيخ الإمام الهمام الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث ورأس المحدثين في القديم والحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم الجعفي البخاري رحمه الله تعالى رحمة واسعة ومتعنا الله تعالى بعلومه آمين. قال: باب من لبد رأسه عند الإحرام وحلق. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن نافع عن ابن عمر عن حفصة رضي الله تعالى عنها وعنهم أنها قالت: يا رسول الله، ما شأن الناس حلوا بعمرة ولم تحلل أنت من عمرتك؟ قال: إني لبدت رأسي وقلبت هدي فلا أحل حتى أنهر. باب الحلق والتقصير عند الإحلال. وبه قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب بن أبي حمزة قال: نافع كان ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم يقول: حلق رسول الله صلى الله عليه وسلم في حجته. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اللهم ارحم المحلقين. قالوا: والمقصرين يا رسول الله؟ قال: اللهم ارحم المحلقين. قالوا: والمقصرين يا رسول الله؟ قال: وللمقصرين. وقال الليث حدثني نافع رحم الله المحلقين مرة أو قال مرتين. قال: وقال عبيد الله حدثني نافع قال: بالرابعة والمقصرين. وبه قال حدثنا عياش بن الوليد قال حدثنا محمد بن فضيل قال حدثنا عمارة بن الكعكاء عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم اغفر للمحلقين. قالوا: والمقصرين؟ قال: اللهم اغفر للمحلقين. قالوا: والمقصرين؟ قالها ثلاثا. قال: وللمقصرين. وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد بن أسماء قال حدثنا جويرية بن أسماء عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال: حلق النبي صلى الله عليه وسلم وطائفة من أصحابه وقصر بعضهم. وبه قال حدثنا أبو عاصم عن ابن جريج عن الحسن بن مسلم عن طاووس عن ابن عباس عن رضي الله تعالى عنه وعنهم قال: قصرت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم بمشقة. باب تقصير المتمتع بعد العمرة. وبه قال حدثنا محمد بن أبي بكر قال حدثنا فضيل بن سليمان قال حدثنا موسى بن عقبة قال أخبرني قريب عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال: قدم النبي صلى الله عليه وسلم مكة أمر أصحابه أن يطوفوا بالبيت وبالصفا والمروة ثم يحلوا ويحلقوا أو يقصروا. باب الصيانة يوم النحر. وقال أبو الزبير عن عائشة وابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم أخبر النبي صلى الله عليه وسلم الزيارة إلى الليل. ويذكر عن أبي حسان عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يزور البيت أيام منى. وقال لنا أبو نعيم حدثنا سفيان عن عبيد الله عن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم أنه طاف طوافا واحدا ثم يقيل ثم يأتي من يعني يوم النحر. ورفعه عبد الرزاق قال حدثنا عبيد الله. وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن جعفر بن ربيعة عن الأعرج قال حدثني أبو سلمة بن عبد الرحمن أن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم قالت: حججنا مع النبي صلى الله عليه وسلم فأتذنا يوم النحر فحاذت صفية فأراد النبي صلى الله عليه وسلم منها ما يريد الرجل من أهله. فقلت: يا رسول الله إنها حائض. قال: حابستنا هي. قالوا: يا رسول الله أفادت يوم النحر؟ قال: اخرجوا. ويذكر عن القاسم وعروة والأسود عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم أفادت صفية يوم النحر.
باب إذا وما بعد ما أمسى أو حلق قبل أن يذبح ناسيا أو جاهلا. وبه قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا وهيب قال حدثنا ابن طاووس عن أبي عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم أن النبي صلى الله عليه وسلم قيل له في الذبح والحنث والرمي والتقديم والتأخير فقال لا حرج. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا خالد عن إكرمة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يسأل يوم النحر بمنى فيقول لا حرج فسأله رجل فقال حلفت قبل أن أذبح فقال اذبح ولا حرج. قال رميت بعدما أمسيت فقال لا حرج. باب الفتي على الدابة عند الجمرة. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن ابن شهاب عن عيسى بن طلحة عن عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنه وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم وقف في حجة الوداع فجعلوا يسألونه فقال رجل لم أشعر فحلفت قبل أن أذبح قال اذبح ولا حرج. فجاءه آخر فقال لم أشعر فنحرت قبل أن أرمي فقال ارمي ولا حرج. فما سئل يومئذ عن شيء قدم ولا أخر إلا قال افعل ولا حرج. وبه قال حدثنا سعيد بن يحيى بن سعيد قال حدثنا أبي قال حدثنا ابن جريج قال حدثني الزهري عن عيسى بن طلحة أن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنه وعنهم حدثه أنه شهد النبي صلى الله عليه وسلم يخطب يوم النحر فقام إليه رجل فقال كنت أحسب أن كذا قبل كذا ثم قام آخر فقال كنت أحسب أن كذا قبل كذا حلفت قبل أن أنحر نحرت قبل أن أرمي وأشباه ذلك. فقال النبي صلى الله عليه وسلم افعل ولا حرج. قال لهن كلهن فما سئل يومئذ عن شيء إلا قال افعل ولا حرج. وبه قال حدثنا إسحاق بن منصور قال حدثنا يعقوب بن إبراهيم قال حدثنا أبي عن صالح عن ابن شهاب قال حدثني عيسى بن طلحة بن عبيد الله أنه سمع عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنه وعنهم وقف رسول الله صلى الله عليه وسلم على ناقته فذكر الحديث تابعه معمر عن الزهري. باب الخطبة أيام منى. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثنا فضيل بن غزوان قال حدثنا إكرمة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خطب الناس يوم النحر فقال يا أيها الناس أي يوم هذا قالوا يوم حرام. فقال فأي بلد هذا قالوا بلد حرام. قال فأي شهر هذا قالوا شهر حرام. قال فإن دماءكم وأموالكم وأعراضكم عليكم حرام كحرمة يومكم هذا في بلدكم هذا في شهركم هذا. فأعادها مرارا ثم رفع رأسه فقال اللهم هل بلغت. قال ابن عباس فوالذي نفسي بيده إنها لوصية إلى أمته فليبلغ الشاهد الغائب لا ترجع بعد كفار يضرب بعضكم رقاب بعض. وبه قال حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا شعبة قال أخبرني عمرو قال سمعت جابر بن زيد سمعت ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنه سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يخطب بعرفات تابعه ابن عيينة عن عمرو. وبه قال حدثني عبد الله بن محمد قال حدثنا أبو عامر قال حدثنا قرة عن محمد بن سيرين قال أخبرني عبد الرحمن بن أبي بكرة عن أبي بكرة ورجل أفضل في نفسي من عبد الرحمن حميد بن عبد الرحمن عن أبي بكرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال كتبنا النبي صلى الله عليه وسلم يوم النحر فقال أتدرون أي يوم هذا قلنا الله ورسوله أعلم. فسكت حتى ظننا أنه سيسميه بغير اسمه قال أليس يوم النحر قلنا بلى. قال أي شهر هذا قلنا الله ورسوله أعلم. فسكت حتى ظننا أنه سيسميه بغير اسمه قال أليس ذا الحجة قلنا بلى. قال أي بلد هذا قلنا الله ورسوله أعلم. فسكت حتى ظننا أنه سيسميه بغير اسمه قال أليس بالبلد الحرام قلنا بلى. قال فإن دماءكم وأموالكم عليكم حرام
كحرمة يومكم هذا في شهركم هذا في بلدكم هذا إلى يوم تلقون ربكم. ألا هل بلغت؟ قالوا نعم. قال اللهم اشهد فليبلغ شاهد الغائب فرب مبلغ أو عاب سامع ولا ترجعوا بعد كفار يضرب بعضكم رقاب بعض. وبه قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا يزيد بن هارون قال أخبرنا عاصم بن محمد بن زيد عن أبي عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال النبي صلى الله عليه وسلم بمنى أتدرون أي يوم هذا؟ قالوا الله ورسوله أعلم. قال فإن هذا يوم حرام. أفتدرون أي بلد هذا؟ قالوا الله ورسوله أعلم. قال بلد حرام. قال أتدرون أي شهر هذا؟ قالوا الله ورسوله أعلم. قال شهر حرام. قال فإن الله حرم عليكم دماءكم وأموالكم وأعراضكم كحرمة يومكم هذا في شهركم هذا في بلدكم هذا. وقال هشام بن الغازي أخبرنا نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال وكفى النبي صلى الله عليه وسلم يوم النحر بين الجمرات بالحجة التي حج بهذا. وقال هذا يوم الحج الأكبر فتفك النبي صلى الله عليه وسلم يقول اللهم اشهد وودع الناس فقالوا هذه حجة الوداع. باب هل يبيت أصحاب السقاية أو غيرهم بمكة ليالي منى. وبه قال حدثنا محمد بن عبيد بن ميمون قال حدثنا عيسى بن يونس عن عبيد الله عن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم رخص النبي صلى الله عليه وسلم. قال وحدثني يحيى بن موسى قال حدثنا محمد بن بكر قال أخبرنا ابن جريج قال أخبرني عبيد الله عن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم أن النبي صلى الله عليه وسلم أذن. قال وحدثني محمد بن عبد الله بن نمير قال حدثنا أبي قال حدثنا عبيد الله قال حدثني نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم أن العباس استأذن النبي صلى الله عليه وسلم ليبيت بمكة ليالي منى من أجل سقايته فأذن له. تابعه أبو أسامة وعقبة بن خالد وأبو زبرة. باب رمي الجمار. وقال جابر رمى النبي صلى الله عليه وسلم يوم النحر ضحى ورمى بعد ذلك بعد الزوال. وبه قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا مثل وبرة قال سألت ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنه متى أرمي الجمار؟ قال إذا رمى إمامك فرمه. فأعدت عليه المثل قال كنا نتحين فإذا زالت الشمس رمينا. باب رمي الجمار من بدء الوادي. وبه قال حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان عن الأعمش عن إبراهيم عن عبد الرحمن بن يزيد قال رمى عبد الله رضي الله تعالى عنه وعنهم من بدء الوادي. فقلت يا أبا عبد الرحمن إن ناسا يرمونها من فوقها. فقال والذي لا إله غيره هذا مقام الذي أنزلت عليه سورة البقرة. وقال عبد الله بن الوليد حدثنا سفيان قال حدثنا الأعمش بهذا. باب رمي الجمار بسبع حصيات ذكره ابن عمر رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا شعبة عن الحكم هو ابن عتيبة عن إبراهيم عن عبد الرحمن بن يزيد عن عبد الله رضي الله تعالى عنه وعنه أنه انتهى إلى الجمرة الكبرى جعل البيت عن يساره ومن عن يمينه ورمى بسبع. وقال هكذا رمى الذي أنزلت عليه سورة البقرة. باب من رمى جمرة العقبة وجعل البيت عن يساره. وبه قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا الحكم عن إبراهيم عن عبد الرحمن بن يزيد أنه حج مع أبي مسعود رضي الله تعالى عنه وعنهم فرآه يرمي الجمرة الكبرى بسبع حصيات وجعل البيت عن يساره ومن عن يمينه. ثم قال هذا مقام الذي أنزلت عليه سورة البقرة. باب يكبر مع كل حصاة. قاله ابن عمر رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا مسدد عن عبد الواحد قال حدثنا الأعمش قال سمعت الحجاج يقول على المنبر السورة التي تذكر فيها البقرة والسورة التي يذكر فيها آل عمران والسورة التي تذكر فيها النساء. قال فذكرت ذلك لإبراهيم فقال حدثني عبد الرحمن بن يزيد أنه كان مع أبي مسعود رضي الله تعالى عنه حين رمى جمرة العقبة فاستبدل الوادي حتى إذا حال بالشجرة اعترضها فرمى بسبع حصيات يكبر مع كل حصاة. ثم قال من هنا والذي لا إله غيره قام
الذي أنزلت عليه سورة البقرة. باب من رمى الجمرة العقبة ولم يقف. قاله ابن عمر رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم. باب إذا رمى الجمرتين يقوم مستقبل القبلة ويسهل. وبه قال حدثني إسماعيل بن أبي شيبة قال حدثنا طلحة بن يحيى قال حدثنا يونس عن الزهري عن سالم عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم أنه كان يرمي الجمرة الدنيا ب7 حصيات يكبر على يد كل حصاة ثم يتقدم حتى يسهل فيقوم مستقبل القبلة فيقوم طويلا ويدعو ويرفع يديه ثم يرمي الوسطى ثم يأخذ ذات الشمال فيوصل ويقوم مستقبل القبلة ثم يدعو ويرفع يديه ويقوم طويلا ثم يرمي جمرة ذات العقبة من بطن الوادي ولا يقف عندها ثم ينصرف ويقول هكذا رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يفعله. باب رفع اليدين عند الجمرة الدنيا والوسطى. وبه قال حدثنا إسماعيل بن عبد الله قال حدثني أخي عن سليمان عن يونس بن يزيد عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله أن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم كان يرمي الجمرة الدنيا ب7 حصيات يكبر على إثر كل حصاة ثم يرمي فيصل فيقوم مستقبل القبلة قياما طويلا فيدعو ويرفع يديه ثم يرمي الجمرة الوسطى كذلك فيأخذ ذات الشمال فيصل ويقوم مستقبل القبلة قياما طويلا فيدعو ويرفع يديه ثم يرمي الجمرة ذات العقبة من بطن الوادي ولا يقف عندها ويقول هكذا رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يفعل. باب الدعاء عند الجمرتين. وبه قال حدثنا محمد قال حدثنا عثمان بن عمر قال أخبرنا يونس عن الزهري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا رمى الجمرة التي تلي مسجد منى يرميها ب7 حصيات يكبر كلما رمى بحصاة ثم تقدم أمامها فوقف مستقبل القبلة رافعا يديه يدعو وكان يطيل الوقوف ثم يأتي الجمرة الثانية فيرميها ب7 حصيات يكبر كلما رمى بحصاة ثم ينحبج ذات الشمال مما يلي الوادية فيقف مستقبل القبلة رافعا يديه يدعو ثم يأتي الجمرة التي عند العقبة فيرميها ب7 حصيات يكبر عند كل حصاة ثم ينصرف ولا يقف عندها. قال الزهري سمعت سالم بن عبد الله يحدث بمثل هذا عن أبي عن النبي صلى الله عليه وسلم قال وكان ابن عمر يفعله. باب الطيب بعد رمي الجمار والحلق قبل الإفاضة. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال حدثنا عبد الرحمن بن القاسم وكان أفضل أهل زمانه أنه سمع أباه وكان أفضل أهل زمانه يقول سمعت عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم تقول سيدت رسول الله صلى الله عليه وسلم بيدي هاتين حين أحرم ولحله حين أحل قبل أن يتوب وبسطت يديها. باب ثبات الوداع. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا سفيان عن ابن طاووس عن أبي عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال أمر الناس أن يكون آخر عهدهم بالبيت إلا أنه خفف عن الحاجز. وبه قال حدثنا أسبغ بن الفرج قال أخبرنا ابن وهب عن عمرو بن الحارث عن قتادة أن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه وعنهم حدثه أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى الظهر والعصر والمغرب والعشاء ثم رقد رقدة بالمحصب ثم ركب إلى البيت فطاف به. تابعه الليث قال حدثني خالد عن سعيد هو ابن أبي هلال عن قتادة أن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه وعنهم حدثه عن النبي صلى الله عليه وسلم. باب إذا حاجت المرأة بعدما أفاضت. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن عبد الرحمن بن القاسم عن أبي عن عائشة أن صفية بنت حيي رضي الله تعالى عنها وعنه زوج النبي صلى الله عليه وسلم حاجت فذكر ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم فقال أحابستنا هي؟ قالوا إنها قد أفاضت قال فلا إذن. وبه قال حدثنا أبو النعمان قال حدثنا حماد عن أيوب عن كريمة أن أهل المدينة سألوا ابن عباس رضي الله تعالى عنهما عن امرأة طافت ثم حاجت قال لهم تنفر قالوا لا نأخذ بقولك وندع قول زيد قال إذا قدمتم المدينة فاسألوا
فقدموا المدينة فسألوا فكان في من سألوا أم سليم فذكر الحديث سفيدا رواه خالد وقتادة عن كريمة. وبه قال حدثنا مسلم قال حدثنا وهيب قال حدثنا ابن طاووس عن أبيه عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنه قال رخص للهائز أن تنفر إذا أفادت. قال وسمعت ابن عمر رضي الله تعالى عنهما يقول إنها لا تنفر ثم سمعته يقول بعد إن النبي صلى الله عليه وسلم رخص لهن. وبه قال حدثنا أبو النعمان قال حدثنا أبو عوانة عن منصور عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم قالت خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم ولا نرى إلا الحج فقدم النبي صلى الله عليه وسلم فطاف بالبيت وبين الصفا والمروة ولم يحل وكان معه فطاف من كان معه من نسائه وأصحابه وحل منهم من لم يكن معه الهدي فحادت هي فنسكنا مناسكنا من حجنا. فلما كان ليلة الحسبة ليلة النصر قالت يا رسول الله كل أصحابك يرجع بحج وعمرة غيري قال ما كنت تطوفين بالبيت ليالي قدمنا قلت بلى قال فاخرجي مع أخيك إلى التنعيم فأهلني بعمرة وموعدك مكان كذا وكذا. فخرجت مع عبد الرحمن إلى التنعيم فأهلنت بعمرة وحادت صفية بنت حيي فقال النبي صلى الله عليه وسلم أقرأ حلقا إنك لحابستنا أما كنت تفتي يوم النحر قالت بلى قال فلا بأس انفري فنصيبه مسعدا على أهل مكة وأنا منهبدة أو قالت أنا مسعدة وهو منهبد. وقال مسدد قلت لا تابعه جرير عن منصور في قوله لا. باب من صلى العصر يوم النفر بالأبتح. وبه قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا إسحاق بن يوسف قال حدثنا سفيان الثوري وعن عبد العزيز بن رفيع قال سألت أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه وعنهم أخبرني بشيء قلته عن النبي صلى الله عليه وسلم أين صلى الظهر يوم التروية قال بمنى قلت فأين صلى العصر يوم النفر قال بالأبتح افعل كما يفعل أمراؤك. وبه قال حدثنا عبد المتعال بن خالد قال حدثنا ابن وهب قال أخبرني عمرو بن الحارث أن قتادة حدثه أن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه وعنهم حدثه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه صلى الظهر والعصر والمغرب والعشاء ورقد رقدة بالمحسب ثم ركب إلى البيت فطاف به. باب المحسب. وبه قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا سفيان عن هشام عن أبي عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم قالت إنما كان منزلا ينزله النبي صلى الله عليه وسلم ليكون أسمح لخروجه فعن الأبتح. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال عمرو بن دينار عن عطاء عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال ليس التحصيب بشيء إنما هو منزل نزله رسول الله صلى الله عليه وسلم. باب النزول بذي طوى قبل أن يدخل مكة ونزول البطحاء الذي بذي الحليفة إذا رجع من مكة. وبه قال حدثنا إبراهيم بن المنذر قال حدثنا أبو زمرة قال حدثنا موسى بن عقبة عن نافع أن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم كان يبيت بذي طوى بين الثنيتين ثم ينقل من الثنية التي بأعلى مكة. وكان إذا قدم مكة حاجا أو معتمرا لم ينق ناقته إلا عند باب المسجد ثم ينقل فيأتي الركن الأسود فيبدأ به ثم يطوف 7 3 سعيا و4 مشيا ثم ينصرف فيصلي سجدتين ثم ينصرف قبل أن يرجع إلى منزله فيطوف بين الصفا والمروة. وكان إذا صدر عن الحج أو العمرة أناخ بالبطحاء الذي بذي الحليفة التي كان النبي صلى الله عليه وسلم ينيق بها. وبه قال حدثنا عبد الله بن عبد الوهاب قال حدثنا خالد بن الحارث قال سئل عبيد الله عن المحسب فحدثنا عبيد الله عن نافع قال نزل بها رسول الله صلى الله عليه وسلم وعمر وابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعن نافع أن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما كان يصلي بها عن المحسب الظهر والعصر أحسبه قال والمغرب. قال خالد لا أشك في العشاء ويهجو هجعة ويذكر ذلك عن النبي صلى الله عليه وسلم. باب من نزل بذي طوى إذا رجع من مكة. وقال محمد بن عيسى حدثنا حماد عن أيوب عن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما
عنهما وعنهم أنه كان إذا أقبل بات بذي طوى حتى إذا أصبح دخل وإذا نفر مر بذي طوى وبات بها ثم يصبح وكان يذكر أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يفعل ذلك. باب التجارة أيام الموسم والبيع في أسواق الجاهلية. وبه قال حدثنا عثمان بن الهيثم قال أخبرنا ابن جريج قال عمرو بن دينار قال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنه كان ذو المجال ومكاد متجر الناس في الجاهلية فلما جاء الإسلام فأن كرهوا ذلك حتى نزلت ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم في مواسم الحج. باب الإبراج من المحسب. وبه قال حدثنا عمر بن حفص قال حدثنا أبي قال حدثنا الأعمش قال حدثني إبراهيم عن الأسود عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم قالت حادث صفية ليلة النفر فقالت ما أراني إلا حادثتكم. قال النبي صلى الله عليه وسلم أقرأ حلقا أذابت يوم النحر قيل نعم قال فانفري. قال أبو عبد الله وزادني محمد قال حدثني محاضر قال حدثنا الأعمش عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم قالت خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم لا نذكر إلا الحج فلما قدمنا أمرنا أن نحل فلما كانت ليلة النفر حادت صفية بنت حيي فقال النبي صلى الله عليه وسلم حلق أقرأ ما أراها إلا حادثتكم. ثم قال كنت تبت يوم النحر قالت نعم قال فانفري. قلت يا رسول الله إني لم أكن حللت قال فاعتمري من التنعيم فخرج معها أخوها فلقينا مدلجا فقال موعدك مكان كذا وكذا. بسم الله الرحمن الرحيم. أبواب العمرة. باب وجوب العمرة وفضلها. وقال ابن عمر ليس أحد إلا وعليه حجة وعمرة. وقال ابن عباس إنها لقرينتها في كتاب الله وأتم الحج والعمرة لله. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن سمي مولى أبي بكر بن عبد الرحمن عن أبي صالح السمان عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. باب من اعتمر قبل الحج. وبه قال حدثنا أحمد بن محمد قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا ابن جريج أن إكرمة بن خالد سأل ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم عن العمرة قبل الحج فقال لا بأس. قال إكرمة قال ابن عمر اعتمر النبي صلى الله عليه وسلم قبل أن يحج. وقال إبراهيم بن سعد عن ابن إسحاق قال حدثني إكرمة بن خالد قال سألت ابن عمر مثله. وبه قال حدثنا عمرو بن علي قال حدثنا أبو عاصم قال أخبرنا ابن جريج قال إكرمة بن خالد سألت ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم مثله. باب كم اعتمر النبي صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا جرير عن منصور عن مجاهد قال دخلت أنا وعروة بن الزبير المسجد فإذا عبد الله بن عمر جالس إلى حجرة عائشة فإذا أناس يصلون في المسجد صلاة الضحى قال فسألناه عن صلاتهم فقال بدعة. ثم قال له كم اعتمر النبي صلى الله عليه وسلم قال 4 إحداهن في رجب فكرهنا أن نرد عليه. قال وسمعنا استنان عائشة أم المؤمنين في الحجرة فقال عروة يا أم المؤمنين ألا تسمعين ما يقول أبو عبد الرحمن؟ قالت ما يقول؟ قال يقول إن رسول الله صلى الله عليه وسلم يعتمر 4 مرات إحداهن في رجب. قالت يرحم الله أبا عبد الرحمن ما يعتمر عمرة إلا وهو شاهده وما يعتمر في رجب قط. وبه قال حدثنا أبو عاصم قال أخبرنا ابن جريج قال أخبرني عطاء عن عروة بن الزبير قال سألت عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم قالت ما اعتمر رسول الله صلى الله عليه وسلم في رجب. وبه قال حدثنا حسان بن حسان قال حدثنا همام عن قتادة أنه قال سألت أنس رضي الله تعالى عنه وعنهم كم اعتمر النبي صلى الله عليه وسلم؟ قال 4 عمرة الحديبية في ذي القعدة حيث سده المشركون وعمرة من العام المقبل في ذي القعدة حيث صالحهم وعمرة الجعرانة انقسم غنيمته راه حنين. قلت كم حج؟ قال 1.
وبه قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا أبو الوليد هشام بن عبد الملك قال حدثنا همام عن قتادة سألت أنس رضي الله تعالى عنه وعنهم فقال اعتمر النبي صلى الله عليه وسلم حيث ردوه ومن القابل عمرة الحديبية وعمرة في ذي القعدة وعمرة مع حجته. وبه قال حدثنا عتبة بن خالد قال حدثنا همام وقال اعتمر 4 عمر في ذي القعدة إلا الذي اعتمر مع حجته وعمرته من الحديبية ومن العام المقبل ومن الجعرانة حيث قسم غنائم حنين وعمرة مع حجته. وبه قال حدثنا أحمد بن عثمان قال حدثنا شريح بن مسلمة قال حدثنا إبراهيم بن يوسف عن أبي إسحاق قال سألت مسروقا وعطاء ومجاهدا فقالوا اعتمر رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل أن يحج. قال وسمعت البراء بن عازم يقول اعتمر رسول الله صلى الله عليه وسلم في ذي القعدة قبل أن يحج مرتين. باب عمرة في رمضان. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن ابن جريج عن عطاء سمعت ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنه يخبرنا يقول قال النبي صلى الله عليه وسلم لامرأة من الأنصار سماها ابن عباس فنسيت اسمها ما منعني أن تحجي معنا. قالت كان لنا نازح فركبه أبو فلان وابنه لزوجها وابنها وترك نازحا ننزح عليه. قال فإذا كان رمضان يعتمري فيه فإن عمرة في رمضان حجة أو نحو مما قال. باب العمرة ليلة الحسبة وغيرها. وبه قال حدثني محمد قال أخبرنا أبو معاوية قال حدثنا هشام عن أبي عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم قالت خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم موافين لهلال ذي الحجة فقال لنا من أحب منكم أن يهل بالحج فليهل ومن أحب أن يهل بالعمرة فليهل بعمرة ولولا أني أهديت لأهللت بعمرة. قال فمنا من أهل بعمرة ومنا من أهل بحج وكنت ممن أهل بعمرة فأظلل عرفة وأنا حائض فشكوت إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال انقضي عمرتك وانقضي رأسك وامتشري وأهلي بالحج. فلما كان ليلة الحسبة أرسل معي عبد الرحمن إلى التنعيم فأهللت بعمرة مكان عمرتي. باب عمرة التنعيم. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن عمرو أنه سمع عمرو بن أوس أن عبد الرحمن بن أبي بكر رضي الله تعالى عنه وعنهم أخبره أن النبي صلى الله عليه وسلم أمره أن يذبح عائشة ويعمرها من التنعيم. قال سفيان مرة سمعت عمرا وكم سمعته من عمرو. وبه قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا عبد الوهاب بن عبد المجيد عن حبيب المعلم عن أباه قال حدثني جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه وعنهم أن النبي صلى الله عليه وسلم أهل وأصحابه بالحج وليس مع أحد منهم هدي غير النبي صلى الله عليه وسلم وذا الحدث. وكان علي قدم من اليمن ومعه الهدي فقال أهللت بما أهل به رسول الله صلى الله عليه وسلم. وإن النبي صلى الله عليه وسلم أذن لأصحابه أن يجعلوها عمرا يتوبوا ثم يقصروا ويحلوا إلا من معه الهدي. فقالوا لانطلقوا إلى منى وذكر أحدنا يقصر فبلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم فقال لو استقبلت من أمري ما استدبرت ما أهديت ولولا أن معي الهدي لأحللت. وأن عائشة حاذت فنسكت المناسك كلها غير أنها لم تتب. قال فلما ظهرت وتافت قالت يا رسول الله أتنطلقون بحجة وعمرة وأنطلق بالحج. فأمر عبد الرحمن بن أبي بكر أن يخرج معها إلى التنعيم فاعتمرت بعد الحج في ذي الحجة. وأن سراقة بن مالك بن جعشم لقي النبي صلى الله عليه وسلم بالعقبة وهو يرميها فقال ألكم خاصة هذه يا رسول الله؟ فقال لا بل للأبد. باب الاعتمار بالحج بغير هدي. وبه قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا يحيى قال حدثنا هشام قال أخبرني أبي قال أخبرتني عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم قالت
خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم موافين لهلال ذي الحجة، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحب أن يهل بعمرة فليهل، ومن أحب أن يهل بحجة فليهل، ولولا أني أهديت لأهللت بعمرة، فمنهم من أهل بعمرة ومنهم من أهل بحجة، فكنت ممن أهل بعمرة فحزت قبل أن أدخل مكة، فأدركني يوم عرفة وأنا حائض، فشكوت ذلك إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال: دعي عمرتك وانقضي رأسك وامتشطي وأهلي بالحج، ففعلت. فلما كانت ليلة الحسبة أرسل معي عبد الرحمن إلى التنعيم فأردفها، فأهلت بعمرة مكان عمرتها، فقضى الله حجها وعمرتها، ولم يكن في شيء من ذلك هدي ولا صدقة ولا صوم. باب أجر العمرة على قدر النسب. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا ابن عون عن القاسم بن محمد عن ابن عون عن إبراهيم عن الأسود قالت عائشة: يا رسول الله، يسر الناس بنسكين وأسر بنسك، فقيل: لا انتظري، فإذا ذهبت فاخرجي إلى التنعيم فأهلي ثم أتينا بمكان كذا، ولكنها على قدر نفقتك أو قال نسبك. باب المعتمر إذا طاف طواف العمرة ثم خرج هل يجزي من طواف الوداع. وبه قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا أفلح بن حميد عن القاسم عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم قالت: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم مهلين بالحج في أشهر الحج وحرم الحج، فنزلنا بسرفة، فقال النبي صلى الله عليه وسلم لأصحابه: من لم يكن معه هدي فأحب أن يجعلها عمرة فليفعل، ومن كان معه فلا. وكان مع النبي صلى الله عليه وسلم ورجال من أصحابه ذوي قوة الهدي، فلم تكن له عمرة، فدخل علي النبي صلى الله عليه وسلم وأنا أبكي، فقال: ما يبكيك؟ قلت: سمعتك تقول لأصحابك ما قلت، فمنعت العمرة. قال: وما شأنك؟ قلت: لا أصلي. قال: فلا يزدك، أنت من بنات آدم، كتب عليك ما كتب عليهن، فكوني في حجك، أبى الله أن يبلغ فيها. قالت: فكنت حتى نفرنا من منى، فنزلنا المحسب، فدعا عبد الرحمن فقال: أخرج بأختك إلى الحرم فلتهل بعمرة ثم افرغا من طوافكما أنطلقكما هاهنا. فأتينا في جوف الليل، فقال: فرغت ما قلت نعم، فنادى بالرحيل في أصحابه فارتحل الناس، ومن طاف بالبيت قبل صلاة الصبح ثم خرج موجها إلى المدينة. بسم الله الرحمن الرحيم. باب يفعل بالعمرة ما يفعل بالحج. وبه قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا همام قال حدثنا عطاء قال حدثني صفوان بن يعلى بن أمية عن أبيه أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم وهو بالجيرانة وعليه جبة وعليه أثر خلوق أو قال سفرة، فقال: كيف تأمرني أن أصنع في عمرتي؟ فأنزل الله على النبي صلى الله عليه وسلم فستر بسوم، فقلت لعمر: وددت أني قد رأيت النبي صلى الله عليه وسلم وقد أنزل الله عليه الوحي. فقال عمر: تعالى، يسرك أن تنظر إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقد أنزل الله عليه الوحي؟ قلت: نعم. فرفع طرف الثوب فنظرت إليه، له غطيط ما أحسبه قال كغطيط البكر. فلما سري عنه قال: أين السائل عن العمرة؟ اخلع عنك الجبة واغسل أثر الخلوق عنك وأنزل سفرة واصنع في عمرتك كما تصنع في حجك. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أنه قال: قلت لعائشة رضي الله عنها وعنهم زوج النبي صلى الله عليه وسلم: وأنا يومئذ حديث السن، أرى قول الله: إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، فلا أرى على أحد شيئا ألا يطوف بهما. فقالت عائشة رضي الله عنها: كلا، لو كانت كما تقول كانت، فلا جناح عليه ألا يطوف بهما. إنما أنزلت هذه الآية في الأمثال، كانوا يهلون المناة، فكانت مناة حلب قدير، وكانوا يتحرجون أن يطوفوا بين الصفا والمروة. فلما جاء الإسلام سألوا رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ذلك، فأنزل الله: إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما. زاد سفيان وأبو معاوية عن هشام قال: ما أتم الله حج امرئ ولا عمرته لم يطف بين الصفا والمروة.
باب متى يحل المعتمر. وقال عطاء عن جابر أمر النبي صلى الله عليه وسلم أصحابه أن يجعلوها عمرة ويطوفوا ثم يقصروا ويحلوا. وبه قال حدثنا إسحاق بن إبراهيم عن جرير عن إسماعيل عن عبد الله بن أبي أوفى رضي الله عنه وعنهم قال اعتمر رسول الله صلى الله عليه وسلم واعتمرنا معه فلما دخل مكة طاف وطفنا معه فأتى الصفا والمروة فأتيناهما معه وكنا نسوه من أهل مكة أن يرميه أحد فقال له سائب لي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل الكعبة قال لا قال فحدثنا ما قال لخديجة رضي الله عنها قال بشروا لخديجة ببيت في الجنة من قصب لا سقف فيه ولا نسب. وبه قال حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان عن عمرو بن دينار قال سألنا ابن عمر رضي الله عنهما عن رجل طاف بالبيت في عمرة فلم يطوف بين الصفا والمروة أتى امرأته فقال قدم النبي صلى الله عليه وسلم فطاف بالبيت سبعا وصلى خلف المقام ركعتين وطاف بين الصفا والمروة سبعا وقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. قال وسألنا جابر بن عبد الله رضي الله عنهما فقال يقربنها حتى يطوف بين الصفا والمروة. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة عن قيس بن مسلم عن طارق بن شهاب عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه وعنهم قال قدمت على النبي صلى الله عليه وسلم بالبطحاء وهو منيخ فقال حججت قلت نعم قال بما آللت قلت لبيك بإهلال كإهلال النبي صلى الله عليه وسلم قال أحسنت طف بالبيت وبالسبا والمروة ثم أحل فطفت بالبيت وبالسبا والمروة ثم أتيت امرأة من قيس فقلت رأسي ثم آللت بالحج فكنت أفتي به حتى كان في خلافة عمر فقال إن أخذنا بكتاب الله فإنه يأمرنا بالتمام وإن أخذنا بقول النبي صلى الله عليه وسلم فإنه لم يحل حتى يبلغ الهدي محله. وبه قال حدثنا أحمد قال حدثنا ابن وهب قال أخبرنا عمرو عن أبي الأسود أن عبد الله مولى أسماء بنت أبي بكر حدثه أنه كان يسمع أسماء تقول كلما مررت بالحجون صلى الله على رسوله لقد نزلنا معه هاهنا ونحن يومئذ خفاف قليل دارنا قليلة أزبادنا فاعتمرت أنا وأختي عائشة والزبير ففلان وفلان فلما مسعنا البيت أحللنا ثم آللنا من العشي بالحج. باب ما يقول إذا رجع من الحج أو العمرة أو الغزو. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا قبل من غزو أو حج أو عمرة يكبر على كل شرف من الأرض 3 تكبيرات ثم يقول لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير آئبون تائبون عابدون ساجدون لربنا حامدون صدق الله وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. باب استقبال الحاج القادمين والثلاثة على الدابة. وبه قال حدثنا معل بن أسد قال حدثنا يزيد بن زرع قال حدثنا خالد عن ابن عباس رضي الله عنهما وعنهم قال لما قدم النبي صلى الله عليه وسلم مكة استقبله غيلمة بني عبد المطلب فحمل واحدا بين يديه وآخر خلفه. باب القدوم بالغداة. وبه قال حدثنا أحمد بن الحجاج قال حدثنا أنس بن عياض عن عبيد الله عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا خرج إلى مكة يصلي في مسجد الشجرة فإذا رجع صلى بذي الحليفة بفتح البادي وبات حتى يصبح. باب الدخول بالعشي. وبه قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا همام عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة عن أنس رضي الله عنه وعنهم قال كان النبي صلى الله عليه وسلم لا يترك أهله ليلا كان لا يدخل إلا غدوة أو عشية. باب لا يترك أهله إذا بلغ المدينة. وبه قال حدثنا مسلم بن إبراهيم قال حدثنا شعبة عن محارب عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما وعنهم قال نهى النبي صلى الله عليه وسلم أن يترك أهله ليلا. باب من أسرع ناقته إذا بلغ المدينة. وبه قال حدثنا سعيد بن أبي مريم قال أخبرنا محمد بن جعفر قال أخبرني حميد أنه سمع أنس رضي الله عنه وعنهم يقول كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا قدم من سفر فأبصر درجات المدينة أوضى ناقته وإن كانت دابة حركها.
وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا إسماعيل عن حميد عن أنس رضي الله عنه قال جدرات تابعه الحارث بن عمير وزاد الحارث بن عمير عن حميد حركها من حبها. باب قول الله باتوا البيوت من أبوابها. وبه قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة عن أبي إسحاق قال سمعت البراء رضي الله عنهم يقول نزلت هذه الآية فينا كانت الأنصار إذا حجوا فجاءوا لم يدخلوا من قبل أبواب بيوتهم ولكن من ظهورها فجاء رجل من الأنصار فدخل من قبل بابه فكأنه عير بذلك فنزلت ليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها. باب السفر قطعة من العذاب. وبه قال حدثنا عبد الله بن مسلمة قال حدثنا مالك عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال السفر قطعة من العذاب يمنع أحدكم طعامه وشرابه ونومه فإذا قضى نامته فليعجل إلى أهله. باب المسافر إذا جد به السير وتعجل إلى أهله. وبه قال حدثنا سعيد بن أبي مريم قال أخبرنا محمد بن جعفر قال أخبرني زيد بن أسلم عن أبيه قال كنت مع عبد الله بن عمر رضي الله عنهما بطريق مكة فبلغه عن سفية بنت أبي عبيد شدة فجع فأسرع السير حتى كان بعد غروب الشفق نزل فصلى المغرب والعتمة فجمع بينهما ثم قال إني رأيت النبي صلى الله عليه وسلم إذا جد به السير وأخر المغرب وجمع بينهما. بسم الله الرحمن الرحيم. باب المحصر وجزاء السيد فقوله فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله. وقال عطاء الإحسار من كل شيء يحبسه. قال أبو عبد الله حسورا لا يهدي النساء. باب إذا أحصر المعتمر. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما حين خرج إلى مكة معتمرا في الفتنة فقال إن سددتم عن البيت سنانا كما سنانا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فأهل بعمرة من أجل أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان أهل بعمرة عام الحديبية. وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد بن أسماء قال حدثنا جويرية عن نافع عن عبيد الله بن عبد الله وسالم بن عبد الله أخبره أنهما كلما عبد الله بن عمر رضي الله عنهما ليالي نزل الجيش بابن الزبير فقال لا يديرك ألا تحج العام إنا نخاف أن يحال بينك وبين البيت. فقال خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فحال كفار قريش دون البيت فنحر النبي صلى الله عليه وسلم هديه وعلق رأسه وأشهدكم أني قد أوجدت عمرة إن شاء الله أنطلق فإن خلي بيني وبين البيت تفت وإن حيل بيني وبينه فعلت كما فعل النبي صلى الله عليه وسلم وأنا معه. فأهل بالعمرة من ذي الحليفة ثم سار ساعة وقال إنما شأنهما واحد أشهدكم أني قد أوجدت حجة مع عمرتي فلم يحل منهما حتى حل يوم النار وهذا فكان يقول لا يحل حتى يطوف طوافا واحدا يوم يدخل مكة. وبه قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا جويرية عن نافع أن بعض بني عبد الله قال له لو أقمت بهذا. وبه قال حدثنا محمد قال حدثنا يحيى بن صالح قال حدثنا معاوية بن سلام قال حدثنا يحيى بن أبي كثير عن عكرمة قال فقال ابن عباس قد بحثر رسول الله صلى الله عليه وسلم فحلق رأسه وجامع نساءه ونحر هديه حتى تمر عاما قابلا. باب الإحسار في الحج. وبه قال حدثنا أحمد بن محمد قال أخبرنا عبد الله قال حدثنا يونس عن الزهري قال أخبرني سالم قال كان ابن عمر رضي الله عنهما يقول وليس حسبكم سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم إن حبس أحدكم عن الحج فطاف بالبيت وفي الصفا والمروة ثم حل من كل شيء حتى يحج عاما قابلا فيؤذي أو يصوم إن لم يجد هديا. وعن عبد الله قال أخبرنا معمر عن الزهري قال حدثني سالم عن ابن عمر نحوه. باب النار قبل الحلق في الحسر. وبه قال حدثنا محمود قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن الزهري عن عروة عن المسور رضي الله عنه وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نار قبل أن يحرق وأمر أصحابه بذلك. وبه قال حدثنا محمد بن عبد الرحيم قال أخبرنا أبو بدر شجاع بن الوليد عن عمر بن محمد العمري قال فحدثنا نافع أن عبد الله وسالما كلم عبد الله بن عمر رضي الله عنهما فقال خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم معتمرين فعل كفار قريش دون البيت فنحر رسول الله صلى الله عليه وسلم بدنه وحلق راسه
باب من قلت على المحسن بدل وقال روح عن شبل عن ابن أبي نجيح عن مجاهد عن ابن عباس رضي الله عنهما إنما البذل على من نقض حجه بالتلذذ فأما من حبسه عذر أو غير ذلك فإنه يحل ولا يرجع وإن كان معه هدي فهو محسن نحره وإن كان لا يستطيع أن يبعث به وإن استطاع أن يبعث به لم يحل حتى يبلغ الهدي محله. وقال مالك وغيره ينحر هديه ويحرق في أي موضع كان ولا قضاء عليه لأن النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه بالحديبية نحروا وحلقوا وحلوا من كل شيء قبل الطواف وقبل أن يصل الهدي إلى البيت ثم لم يذكر أن النبي صلى الله عليه وسلم أمر أحدا أن يقضي شيئا ولا يعود له ولم يعودوا له والحديبية خارج من الحرم. وبه قال حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال حين خرج إلى مكة معتمرا في الفتنة إن سددت عن البيت صنعنا كما صنعنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فأهل بعمرة من أجل أن النبي صلى الله عليه وسلم كان أهل بعمرة عام الحديبية ثم أن عبد الله بن عمر نظر في أمره فقال ما أمرهما إلا واحد فالتفت إلى أصحابه فقال ما أمرهما إلا واحد أشهدكم أني قد أوجبت الحج مع العمرة ثم طاف لهما طوافا واحدا ورأى أن ذلك مجزي عنه بعدا. باب قول الله فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك وهو مخير فأما الصوم فثلاثة أيام. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن حميد بن قيس عن مجاهد عن عبد الرحمن بن أبي ليلى عن كعب بن عجرة رضي الله عنهم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال لعلك آذاك أبا عمك قال نعم يا رسول الله فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اهلك رأسك وصم 3 أيام أو أطعم 6 مساكين أو انسك بشاة. باب قول الله أو سرقة وهي إطعام 6 مساكين. وبه قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا سيم قال حدثني مجاهد سمعت عبد الرحمن بن أبي ليلى أن كعب بن عجرة رضي الله عنه وعنهم حدثه قال وقف علي رسول الله صلى الله عليه وسلم بالحديبية ورأسي يتهافت قملا فقال يؤذيك أبا عمك قلت نعم قال فاحلق رأسك أو قال احلق قال في نزلت هذه الآية فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه إلى آخرها فقال النبي صلى الله عليه وسلم ثم 3 أيام أو تصدق بفرق بين 6 أو نسك مما تيسر. باب الإطعام في الفدية نصف ساع. وبه قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة عن عبد الرحمن بن الإسباني عن عبد الله بن معقل قال جلست إلى كعب بن عجرة رضي الله عنه فسألته عن الفدية فقال نزلت في خاصة وهي لكم عامة حملت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم والقمر يتناثر على وجهه فقال ما كنت أرى الوجع بلغ بك ما أرى أو قال ما كنت أرى الجاد بلغ بك ما أرى تجد شاة فقلت لا قال فثم 3 أيام أو أطعم 6 مساكين لكل مسكين نصف ساع. باب النسك شاة. وبه قال حدثنا إسحاق قال أخبرنا روح قال حدثنا شبل عن ابن أبي نجيح عن مجاهد قال حدثني عبد الرحمن بن أبي ليلى عن كعب بن عجرة رضي الله عنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رآه وإنه يسقط على وجهه فقال يؤذيك أبا عمك قال نعم فأمره أن يعرض وهو بالحديبية ولم يتبين لهم أنهم يحلون ثيابهم على طمع أن يدخلوا مكة فأنزل الله الفدية فأمره رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يطعم فرقا بين 6 أو يهدي شاة أو يصوم 3 أيام. وعن محمد بن يوسف قال حدثنا برقاء عن ابن أبي نجيح عن مجاهد قال حدثني عبد الرحمن بن أبي ليلى عن كعب بن عجرة رضي الله عنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رآه وقمله يسقط على وجهه مثله. باب قول الله عز وجل فلا رفض. وبه قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن منصور قال سمعت أبا حازم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من حج هذا البيت فلم يرفض ولم يفسق رجع كما ولدته أمه. باب قول الله ولا فسوق ولا جدال في الحج. وبه قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن منصور عن أبي حازم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم من حج هذا البيت فلم يرفض ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه.
بسم الله الرحمن الرحيم. باب جزاء السيد ونحبه، وقول الله تعالى لا تقتلوا السيد وأنتم حرم، ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذو عدل منكم هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صياما إلى قوله عزيز ذو انتقام. أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم إلى قوله إليه تحشرون. باب وإذا ساد الحلال فأتى للمحرم السيد أكله، ولم ير ابن عباس معنة بالذبح باسا، وهو غير السيد نعب الإبل والغنم والبقر والدجاج والخيل يقال عدل مثل، فإذا كسرت قلت عدل فهو زنة ذلك صياما قواما يجعلون له عدلا. وبه قال حدثنا معاذ بن فضالة قال حدثنا هشام عن يحيى عن عبد الله بن أبي قتادة قال انطلقا بعام الحديبية فأحرم أصحابه فلم يحرم، وحدث النبي صلى الله عليه وسلم أن عدوا يغزوه، فانطلق النبي صلى الله عليه وسلم فبينما أنا مع أصحابي يضحك بعضهم إلى بعض فنظرت فإذا أنا بحمار وحش فعملت عليه فطعنته فأثبته واستعنت بهم فابوا أن يعينوني فأكلنا من لحمه وخشينا أن نقتطع فطلبت النبي صلى الله عليه وسلم أرفع فرسي شاما وأسير شاما، فلقيت رجلا من بني غفار في جوف الليل قلت أين تركت النبي صلى الله عليه وسلم؟ قال تركته بطاعنة وهو قائل السقيا، فقلت يا رسول الله إن أهلك يقرؤون عليك السلام ورحمة الله، إنهم قد خشوا أن يقتطعوا دونك فانتظرهم. قلت يا رسول الله أصبت حمار وحش وعندي منه فاضلة، فقال للقوم قلوبهم محرمون. باب إذا رأى المحرمون صيدا فضعفوا ففطن الحلال. وبه قال حدثنا سعيد بن الربيع قال حدثنا علي بن المبارك عن يحيى عن عبد الله بن أبي قتادة أن أباه حدثه قال انطلقنا مع النبي صلى الله عليه وسلم عام الحديبية فأحرم أصحابه ولم محرم، فهم بينا بعدو بقيقة فتوجهنا نحوهم فبصر أصحابي بحمار وحش فجعل بعضهم يضحك إلى بعض، فنظرت فرأيته فعملت عليه الفرس فطعنته فأثبته فاستعنتهم فأبوا أن يعينوني فأكلنا منه ثم لحقت برسول الله صلى الله عليه وسلم وخشينا أن نقتطع رفع فرسي شاما وأسير عليه شاما، فلقيت رجلا من بني غفار في جوف الليل فقلت له أين تركت رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فقال تركته بطاعنة وهو قائل السقيا، فلحقت برسول الله صلى الله عليه وسلم حتى أتيته فقلت يا رسول الله إن أصحابك أرسلوا يقرؤون عليك السلام ورحمة الله، وإنهم قد خشوا أن يقتطعهم العدو دونك فانظرهم. ففعل فقلت يا رسول الله إنا استدنا حمار واش وإن عندنا منه فاضلة، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لأصحابه قلوبهم محرمون. باب لا يعين المحرم الحلال في قتل السيد. وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا سفيان عن ساري بن كيسان عن أبي محمد سمع أبا قتادة قال كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم بالقاحة من المدينة على 3 قال فحدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن ساري بن كيسان عن أبي محمد عن أبي قتادة رضي الله عنه وعنهم قال كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم بالقاحة ومنا المحرم ومنا غير المحرم، فرأيت أصحابي يتراءون شيئا فنظرت فإذا حمار وحش يعني فقاسوته، فقالوا لا نعينك عليه بشيء إنا محرمون، فتنابلته فأخذته ثم أتيت الحمار من وراء أكمة فعقرته فأتيت به أصحابي فقال بعضهم كلوا وقال بعضهم لا تأكلوا، فأتيت به النبي صلى الله عليه وسلم فبوى أمامنا فسألته فقال كلوا حلال. قال لنا عمرو اذهبوا إلى سائل فسألوه عن هذا أو غيره وقدم علينا هؤلاء. باب لا يشير المحرم إلى السيد لكي يستاده الحلال. وبه قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا أبو عمانة قال حدثنا عثمان هو ابن مواب قال أخبرني عبد الله بن أبي قتادة أن أباه أخبره أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج حاجا فخرجوا معه فسرق طائفة منهم فيهم أبو قتادة فقال خذوا ساحل البار حتى نلتقي، فأخذوا ساحل البار فلما انصرفوا حرموا كلهم إلا أبا قتادة لم يحرم، فبينما هم يسيرون إذا رأوا حمر وحش فحمل أبو قتادة على الحمر فأكر منها أتانا فنزلوا فأكلوا من لحمها فقالوا أناكل لحم السيد ونحن محرمون، فعملنا ما بقي من لحم الأتان. فلما أتوا رسول الله صلى الله عليه وسلم قالوا يا رسول الله إنا كنا أحرمنا فقد كان أبو قتادة لم يحرم، فرأينا حمر وحش فحمل عليها أبو قتادة فعكر منها أتانا فنزلنا فأكلنا من لحمها،
ثم قلنا أنأكل لحم صيد ونحن محرمون فعملنا ما بقي من لحمها. قال أمنكم أحد أمره أن يحملها عليها أو أشار إليها؟ قالوا لا. قال فكلوا ما بقي من لحمها. باب إذا أهدى للمحرم حمارا وحشيا حيا لم يقبل. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما عن الساب بن جسامة الليثي أنه أهدى لرسول الله صلى الله عليه وسلم حمارا وحشيا فهم بالأفاء أو قال بودانا فرد عليه فلما رأى ما في وجهه قال إنا لم نرده عليك إلا أننا حرم. باب ما يقتل المحرم من الدواب. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال خمس من الدواب ليس على المحرم في قتلهن جناح. وعن عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وحدثنا مسدد قال حدثنا أبو عوانة عن زيد بن جبير قال سمعت ابن عمر رضي الله عنه يقول حدثتني إحدى نسوة النبي صلى الله عليه وسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم يقتل المحرم. قال وحدثني أسباب بن الفرج قال أخبرني عبد الله بن وهب عن يونس عن ابن شهاب عن سالم قال عبد الله بن عمر قالت حفصة رضي الله عنها قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خمس من الدواب لا حرج على من قتلهن الغراب والحداء والفارة والعقرب والكلب العقور. وبه قال حدثنا يحيى بن سليمان قال حدثني ابن وهب قال أخبرني يونس عن ابن شهاب عن عروة عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال خمس من الدواب كلهن فاسق يقتلن في الحرم الغراب والحداة والعقرب والفارة والكلب العقور. وبه قال حدثنا عمر بن حفص بن غياث قال حدثنا أبي قال حدثنا الأعمش قال حدثنا إبراهيم عن الأسود عن عبد الله قال بينا نحن مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في غار بمنى إذ نزلت عليه بالمرسلات فإنه ليتلوها وإنه لا تلقاها من فيه فإن فاول رطب بها إذ وثبت علينا حية فقال النبي صلى الله عليه وسلم اقتلوها فابتدرناها فذهبت فقال النبي صلى الله عليه وسلم وقيت شركم كما وقيتم شرها. قال أبو عبد الله إنما أردنا بهذا أن من الحرم وإنهم لم يروا بقتل الحية باسا. وبه قال حدثنا إسماعيل قال حدثنا مالك عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله عنها وعنهم زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال للبدغ ففيسق ولم نسمعه أمر بقتله. باب لا يوجد شجر الحرم. وقال ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم لا يوجد شوكه. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن سعيد بن أبي سعيد المقبوري عن أبي شريح العدوي أنه قال لعمرو بن سعيد وهو يبعث البعوث إلى مكة إذن لي أيها الأمير حدثك قولا قام به رسول الله صلى الله عليه وسلم الغد من يوم الفتح فسمعت أذناي وبعاه قلبي فأثرت عيناي حين تلا به أنه حمد الله فأثنى عليه ثم قال إن مكة حرمها الله ولم يحرمها الناس فلا يحل لامرئ يؤمن بالله واليوم الآخر أن يسفك بها دما ولا يعضد بها شجرة فإن أحد ترخص لقتال رسول الله صلى الله عليه وسلم فقولوا له إن الله أذن لرسوله فلم يأذن لكم فإنما أذن لي ساعة من نهار وقد عادت حرمتها اليوم كحرمتها بالأمس فليبلغ الشاهد الغائب. فقيل لأبي شريح ما قال لك عمرو قال أنا أعلم بذلك منك يا أبا شريح إن الحرم لا يعيد عاسيا ولا فارا بدم ولا فارا بقربة. قال أبو عبد الله خربة بلية. باب لا ينفر سيد الحرم. وبه قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا عبد الوهاب قال حدثنا خالد عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الله حرم مكة فلم يحل لأحد قبلي فلا تحل لأحد بعدي وإنما أحلت لي ساعة من نهار لا يطلق لها ولا يعرض شجرها ولا ينفر سيدها ولا يلتقط لقطتها إلا لمعرف. فقال العباس يا رسول الله إلا الإذخر لساغتنا وقبورنا فقال إلا الإذخر. وعن خالد عن عكرمة قال هل تدري ما لا ينفر سيدها وأن تنحيه من الذل تنزل مكانه. باب لا يحل القتال بمكة. وقال أبو شريح عن النبي صلى الله عليه وسلم لا يسفك بها دما
وبه قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا جرير عن منصور عن مجاهد عن طاووس عن ابن عباس رضي الله عنهما وعنهم قال قال النبي صلى الله عليه وسلم يوم افتتح مكة لا هجرة ولكن جهاد ونية فإذا استنفرتم فانفروا فإن هذا بلد حرمه الله يوم خلق السماوات والأرض وهو حرام بحرمة الله إلى يوم القيامة فإنه لم يحل القتال فيه لأحد قبلي ولم يحل لي إلا ساعة من نهار فهو حرام بحرمة الله إلى يوم القيامة لا يوضد شوقه ولا ينفر صيده ولا يلتقط لقطته إلا من عرفها ولا يقتلى قال العباس يا رسول الله إلا الإنصر فإنه لقينهم ولبيوتهم قال إلا الإنصر. باب الحجامة للمحرم وقوى ابن عمر ابنه وهو محرم ويتدابى ما لم يكن فيه طيب. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال لنا عمرو فأول شيء سمعت عطاء قال سمعت ابن عباس رضي الله عنهما يقول احتجم رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو محرم ثم سمعته يقول حدثني طاووس عن ابن عباس فقلت لعله سمعه منهما. وبه قال حدثنا خالد بن مخلد قال حدثنا سليمان بن بلال عن علقمة بن أبي علقمة عن عبد الرحمن الأعرج عن ابن بحينة قال احتجم النبي صلى الله عليه وسلم وهو محرم بلحم جمل في بث راسه. باب تزويج المحرم. وبه قال حدثنا أبو المغيرة عبد القدوس بن الحجاج قال حدثنا الأوزاعي قال حدثني عطاء بن أبي رباح عن ابن عباس رضي الله عنهما وعنهم أن النبي صلى الله عليه وسلم تزوج ميمونة وهو محرم. باب ما ينهى من الطيب للمحرم والمحرمة. وقالت عائشة رضي الله عنها لا تلبس المحرمة ثوبا ببرس أو زعفران. وبه قال حدثنا عبد الله بن يزيد قال حدثنا الليث قال حدثنا نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما وعنهم قال قام رجل فقال يا رسول الله ماذا تأمرنا أن نلبس من الثياب في الإحرام؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم لا تلبسوا القمص ولا السراويلات ولا العمائم ولا البرانس إلا أن يكون أحد ليست له نعلان فليلبس الخفين وليقطع أسفل من الكعبين ولا تلبسوا شيئا مسه زعفران ولا البرس ولا تنتقب المرأة المحرمة ولا تلبس القفازين. تابعه موسى بن عقبة وإسماعيل بن إبراهيم بن عقبة وجويرية وابن إسحاق في النقاب والقفازين. وقال عبيد الله ولا برس فكان يقول ولا تنتقب المحرمة ولا تلبس القفازين. وقال مالك عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما لا تنتقب المحرمة. وتابعه ليث بن أبي سليم. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا عن منصور عن الحكم عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما وعنهم قال وقصد برجل محرم ناقته فقتلته فأتي به رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال اغسلوه وكفنوه ولا تغطوا رأسه ولا تقربوه طيبا فإنه جبعة يهل. باب الاغتسال للمحرم. وقال ابن عباس رضي الله عنهما يدخل المحرم الحمام ولم ير ابن عمر وعائشة بالحق باسا. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن زيد بن أسلم عن إبراهيم بن عبد الله بن حنين عن أبيه أن عبد الله بن عباس والمسور بن مخرمة اختلفا بالأبواب فقال عبد الله بن عباس رضي الله عنهما يغسل المحرم رأسه وقال المسمر لا يغسل المحرم رأسه. فأرسلني عبد الله بن عباس إلى أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه فوجدته يغتسل بين القرنين وهو يستر بثوب فسلمت عليه فقال من هذا؟ فقلت أنا عبد الله بن حنين أرسلني إليك عبد الله بن عباس يسأله كيف كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يغسل رأسه وهو محرم. فوضع أبو أيوب يده على الثوب فطاطه حتى بدا لي رأسه ثم قال لإنسان يسب عليه أسبب فسب على رأسه ثم حرك رأسه بيديه فأقبل بهما فأدبر فقال هكذا رأيته صلى الله عليه وسلم يفعل. باب لبس الخفين للمحرم إذا لم يجد النعلين. وبه قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة قال أخبرني عمرو بن دينار قال سمعت جابر بن زيد قال سمعت ابن عباس رضي الله عنهما وعنهم قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يخطب بعرفات من لم يجد النعلين فليلبس الخفين ومن لم يجد إزارا فليلبس السرابيل للمحرم. وبه قال حدثنا أحمد بن يونس قال حدثنا إبراهيم بن سعد قال حدثنا ابن شهاب عن سالم عن عبد الله رضي الله عنه وعنهم سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم ما يلبس المحرم من الثياب فقال لا يلبس القميص ولا العمائم ولا السرابيل ولا البرنس ولا ثوبا مسه زعفران ولا برس
وإن لم يجد نعلين فليلبس الخفين بل يقطعهما حتى يكون أسفل من الكعبين. باب إذا لم يجد الإزار فليلبس السرابيل. وبه قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا عمرو بن دينار عن جابر بن زيد عن ابن عباس رضي الله عنهما وعنهم قال خطبنا النبي صلى الله عليه وسلم بعرفات فقال من لم يجد الإزار فليلبس السرابيل ومن لم يجد النعلين فليلبس الخفين. باب لبس السلاح للمحرم. وقال عكرمة إذا خشي العدو لبس السلاح وافتدى ولم يطابع عليه في الفدية. وبه قال حدثنا عبيد الله عن إسرائيل عن أبي إسحاق عن البراء رضي الله عنه وعنهم قال اعتمر النبي صلى الله عليه وسلم في ذي القعدة فأبى أهل مكة أن يدعوه يدخل مكة حتى قادهم لا يدخل مكة سلاحا إلا في القراب. باب دخول الحرم ومكة بغير إحرام. ودخل ابن عمر رضي الله عنهما حلالا. وإنما أمر النبي صلى الله عليه وسلم بالإعلال لمن أراد الحج والعمرة ولم يذكر للحتابين وغيرهم. وبه قال حدثنا مسلم قال حدثنا بهيب قال حدثنا ابن طاووس عن أبي عن ابن عباس رضي الله عنهما وعنهم أن النبي صلى الله عليه وسلم بقض ليالي المدينة ذي الحليفة ولآل نجد قرن المنازل ولآل اليمن الأملم هن لهن ولكل آت أتى عليهن من غيرهن من أراد الحج والعمرة فمن كان دون ذلك فمن حيث أنشأ حتى آل مكة من مكة. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن ابن شهاب عن أنس بن مالك رضي الله عنه وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل عام الفتح وعلى رأسه المغفر فلما نزعه جاءه رجل فقال أن ابن خطل متعلق بأستار الكعبة فقال اقتلوه. باب إذا أحرم جاهلا وعليه قميص. وقال أتاه إذا تطيب أو لبس جاهلا أو ناسيا فلا كفارة عليه. وبه قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا همام قال حدثنا عطاء قال حدثني سفان بن يعلى عن أبيه قال كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم فأتاه رجل عليه جبة وعليه أثر سفرة أو نحبة. وكان عمر رضي الله عنه يقول لي تحب إذا نزل عليه الوحي أن تراه فنزل عليه ثم سري عنه فقال اصنع في عمرتك ما تصنع في حجك. وعض رجل يد رجل فانتزع ثنيته فأرسله النبي صلى الله عليه وسلم. باب المحرم يموت بعرفة ولم يأمر النبي صلى الله عليه وسلم أن يؤدى عنه بقية الحج. وبه قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد عن عمرو بن دينار عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما وعنهم قال بين رجل واقف مع النبي صلى الله عليه وسلم بعرفة إذ وقع عن راحلته فوقصته أو قال فأقاصته فقال النبي صلى الله عليه وسلم يغسلوه بماء وسدر وكفنوه في ثوبين أو قال في ثوبين ولا تخمروا رأسه ولا تحنتوا فإن الله يبعثه يوم القيامة يلبي. وبه قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما وعنهم قال بينما رجل واقف مع النبي صلى الله عليه وسلم بعرفة إذ وقع عن راحلته فوقصته أو قال فأوقصته فقال النبي صلى الله عليه وسلم اغسلوا بماء وسدر وكفنوه في ثوبين ولا تمسوه طيبا ولا تخمروا رأسه ولا تحنتوا فإن الله يبعثه يوم القيامة ملبيا. باب سنة المحرم إذا مات. وبه قال حدثنا يعقوب بن إبراهيم قال حدثنا هشيم قال أخبرنا أبو بشر عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما وعنهم أن رجلا كان مع النبي صلى الله عليه وسلم فوقصته ناقته وهو محرم فمات فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اغسلوه بماء وسدر وكفنوه في ثوبه ولا تمسوه بطيب ولا تخمروا رأسه فإنه يبعث يوم القيامة ملبيا. باب الحج والنذر عن الميت والرجل يحج عن المرأة. وبه قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا أبو عوانة عن أبي بشر عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما وعنهم أن امرأة من جهينة جاءت إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقالت إن أمي نذرت أن تحج فلم تحج حتى ماتت أفأحج عنها؟ قال حجي عنها. أرأيت لو كان على أمك دين أكنت قاضية أقض الله فالله أحق بالوفاء. باب الحج عما لا يستطيع الثبوت على الراحلة. وبه قال حدثنا أبو عاصم عن ابن جريج عن ابن شهاب عن سليمان بن يسار عن ابن عباس رضي الله عنهما عن الفضل بن عباس أن امرأة قال وحدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا عبد العزيز بن أبي سلمة قال حدثنا ابن شهاب عن سليمان بن يسار عن ابن عباس رضي الله عنهما وعنهم
قال جاءت امرأة من خثعم عام حجة الوداع فقالت يا رسول الله إن فريضة الله على عباده في الحج أدركت أبي شيخا كبيرا لا يستطيع أن يستوي على الراحلة فهل يقضي عنه أن حج عنه؟ قال نعم. باب حج المرأة عن الرجل. وبه قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن ابن شهاب عن سليمان بن يسار عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما وعنهم قال كان الفضل رديف النبي صلى الله عليه وسلم فجاءت امرأة من خثعم فجعل الفضل ينظر إليها وتنظر إليه فجعل النبي صلى الله عليه وسلم يسرع وجعل الفضل إلى الشق الآخر فقالت إن فريضة الله أدركت أبي شيخا كبيرا لا يقبض على الراحلة أفأحج عنه؟ قال نعم. وذلك في حجة الوداع. باب حج الصبيان. وبه قال حدثنا أبو النعمان قال حدثنا حماد بن زيد عن عبيد الله بن أبي يزيد قال سمعت ابن عباس رضي الله عنهما وعنهم يقول بعثني أو قال قدمني النبي صلى الله عليه وسلم في الثقل من جمع بليل. وبه قال حدثنا إسحاق قال حدثنا يعقوب بن إبراهيم قال حدثنا ابن أخي بن شهاب عن عمه قال أخبرني عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود أن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما وعنهم قال أقبلت وقد ناهزت الحلم أسير على أتان لي ورسول الله صلى الله عليه وسلم قائم يصلي بمنى حتى سرت بين يدي بعد السبت الأول ثم نزلت عنها فرتعت فصففت مع الناس وراء رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقال يونس عن ابن شهاب بمنى في حجة الوداع. وبه قال حدثنا عبد الرحمن بن يونس قال حدثنا حاتم بن إسماعيل عن محمد بن يوسف عن السائب بن يزيد قال حج بما النبي صلى الله عليه وسلم وأنا من 7 سنين. وبه قال حدثنا عمرو بن زرارة قال أخبرنا القاسم بن مالك عن الجعيد بن عبد الرحمن قال سمعت عمر بن عبد العزيز يقول للسائب بن يزيد وكان السائب قد حج به في ثقل النبي صلى الله عليه وسلم. باب حج النساء. وقال لي أحمد بن محمد حدثنا إبراهيم بن سعد عن أبيه عن جده قال أذن عمر لأزواج النبي صلى الله عليه وسلم في آخر حجة حجها فبعث معهن عثمان بن عفان وعبد الرحمن بن عوف. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا حبيب بن أبي عمرو قال حدثتنا عائشة بنت طلحة عن عائشة رضي الله عنها أم المؤمنين قالت قلت يا رسول الله ألا نغزو ونجاهد معكم؟ فقال لكن أحسن الجهاد وأجمله الحج حج مبرور. فقالت عائشة فلا أدع الحج بعد إن سمعت هذا من رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا ابن النعمان قال حدثنا حماد بن زيد عن عمرو عن أبي معبد مولى ابن عباس عن ابن عباس رضي الله عنهما وعنهم قال النبي صلى الله عليه وسلم لا تسافر المرأة إلا مع ذي محرم ولا يدخل عليها رجل إلا ومعها محرم. فقال رجل يا رسول الله إني أريد أن نخرج في جيش كذا وكذا وامرأتي تريد الحج فقال اخرج معها. وبه قال حدثنا عبدان قال أخبرنا يزيد بن زريع قال حدثنا حبيب المعلم عن عطاء عن ابن عباس رضي الله عنهما وعنهم قال لما رجع النبي صلى الله عليه وسلم من حجته قال لأم سنان الأنصارية ما منعك من الحج؟ قالت أبو فلان الثاني زوجها وكان لنا نادحان حج على أحدهما بل آخر يسقي أرضا لنا. قال فإن عمرة في رمضان تقضي حجة أو قال حجة معي. رواه ابن جريج عن عطاء قال سمعت ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم. وقال عبيد الله عن عبد الكريم عن عطاء عن جابر عن النبي صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن عبد الملك بن عمير عن قزعة مولى زياد قال سمعت أبا سعيد وقد غزا مع النبي صلى الله عليه وسلم 12 غزوة قال 4 من رسول الله صلى الله عليه وسلم أو قال يحدثهن عن النبي صلى الله عليه وسلم. فهاجمنني وآنقنني ألا تسافر امرأة مسيرة يومين ليس معها زوجها أو ذو محرم ولا صوم يومين الفطر والأضحى ولا صلاة بعد صلاتين بعد العصر حتى تغرب الشمس وبعد الصبح حتى تطلع الشمس ولا تشد الرحال إلا إلى 3 مساجد المسجد الحرام والمسجد الأقصى. باب من نظر المشي إلى الكعبة. وبه قال حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا الفزاري عن حميد التبير قال حدثني ثابت عن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى شيخا يهادى بين ابنيه قال ما بال هذا؟ قالوا نظر أن يمشي قال إن الله عن تعذيب هذا نفسه لغني
فأمره أن يركب. وبه قال حدثنا إبراهيم بن موسى قال أخبرنا هشام بن يوسف أن ابن جريج أخبرهم قال أخبرني سعيد بن أبي أيوب أن يزيد بن أبي حبيب أخبره أن أبا الخير حدثه عن عقبة بن عامر رضي الله عنه وعنهم قال نذرت أختي أن تمشي إلى بيت الله فأمرتني أن أستفتي لها النبي صلى الله عليه وسلم فاستفتيت النبي صلى الله عليه وسلم فقال لتمشي ولتركب. قال وكان أبو الخير لا يفارق عقبة. قال أبو عبد الله وحدثنا أبو عاصم عن ابن جريج عن يحيى بن أيوب عن يزيد بن أبي حبيب عن أبي الخير عن عقبة فذكر الحديث. بسم الله الرحمن الرحيم. فضائل المدينة. باب حرم المدينة. وبه قال حدثنا أبو النعمان قال حدثنا ثابت بن يزيد قال حدثنا عاصم أبو عبد الرحمن الأحول عن أنس بن مالك رضي الله عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال المدينة حرم من كذا إلى كذا لا يقطع شجرها ولا يحدث فيها حدث من أحدث فيها حدثا فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. وبه قال حدثنا أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث عن أبي التياح عن أنس رضي الله عنه وعنهم قال قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة وأمر ببناء المسجد فقال يا بني النجار ثامنوني. قالوا لا نطلب ثمنه إلا إلى الله. فأمر بقبور المشركين فنبشت ثم بالخرب فسويت وبالنخل فقدر فصف النخل قبلة المسجد. وبه قال حدثنا إسماعيل بن عبد الله قال حدثني يحيى عن سليمان عن عبيد الله بن عمر عن سعيد المقبري عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنهم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال حرم ما بين لابتي المدينة على لسانه. قال وأتى النبي صلى الله عليه وسلم بني حارثة فقال أراكم يا بني حارثة قد خرجتم من الحرم ثم التفت فقال بل أنتم فيه. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن قال حدثنا سفيان عن الأعمش عن إبراهيم التيمي عن أبي عن علي رضي الله عنه وعنهم قال ما عندنا شيء إلا كتاب الله وهذه الصحيفة عن النبي صلى الله عليه وسلم المدينة حرم ما بين عائد إلى كذا من أحدث فيها حدثا أو آبى محدثا فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين لا يقبل منه صرف ولا عدل. وقال ذمة المسلمين واحدة فمن أكفر مسلما فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين لا يقبل منه صرف ولا عدل. ومن تولى قوما بغير إذن مواليه فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين لا يقبل منه صرف ولا عدل. قال أبو عبد الله عدل فداء. باب فضل المدينة فإنها تنفي الناس. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن يحيى بن سعيد قال سمعت أبا الحباب سعيد بن يسار رضي الله عنه وعنهم يقول سمعت أبا هريرة رضي الله عنه يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أمرت بقرية تأكل القرى يقولون يثرب وهي المدينة تنفي الناس كما ينفي الكيل خبث الحديد. باب المدينة تابة. وبه قال حدثنا خالد بن مخلد قال حدثنا سليمان قال حدثني عمرو بن يحيى عن عباس بن سالم بن سعد عن أبي حميد رضي الله عنه وعنهم قال أقبلنا مع النبي صلى الله عليه وسلم من تبوك حتى أشرفنا على المدينة فقال هذه تابة. باب لابتي المدينة. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنهم أنه كان يقول لو رأيت ذباب بالمدينة ترتع ما ذعرتها. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما بين لابتيها حرام. باب من رغب عن المدينة. وبه قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني سعيد بن المسيب عن أبا هريرة رضي الله عنه وعنهم قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول تتركون المدينة على خير ما كانت لا يغشى إلا العباف يريد عافية الطير والسباع. وآخر من يحشر راعيان من مزينة يريدان المدينة ينيقان بغنمهما فيجدانها وحوشا حتى إذا بلغ ثنية الوداع خر على وجوههما. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عبد الله بن الزبير عن سفيان بن أبي زهير أنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول تفتح اليمن فيأتي قوم يبسون فيتحملون بآلهم ومن أطاعهم والمدينة خير لهم لو كانوا يعلمون. ويفتح الشام فيأتي قوم يبسون فيتحملون بآلهم ومن أطاعهم والمدينة خير لهم لو كانوا يعلمون. ويفتح العراق فيأتي قوم يبسون فيتحملون بآلهم ومن أطاعهم والمدينة خير لهم لو كانوا يعلمون. باب الإيمان يارز إلى المدينة. وبه قال حدثنا إبراهيم بن المنذر قال حدثنا أنس بن عياض قال حدثني عبيد الله عن خبيب بن عبد الرحمن
عن عبد بن عاصم عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن الإيمان لا يرد إلى المدينة كما تارد الحية إلى جحرها. باب إثم من كاد أهل المدينة. وبه قال حدثنا الحسين بن حريث قال أخبرنا الفضل عن جعيد عن عائشة بنت سعد قالت سمعت سعد رضي الله عنه وعنهم قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم لا يكيد أهل المدينة أحد إلا الماء كما ينمع الملح في الماء. باب آثام المدينة. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال حدثنا ابن شهاب قال أخبرني عروة قال سمعت أسامة رضي الله عنه وعنهم قال أشرف النبي صلى الله عليه وسلم على أتم من آثام المدينة فقال هل ترون قال إني لا أرى مواقع الفتن خلال بيوتكم كمواقع القطر. تابعه معمر وسليمان بن كثير عن الزهري. باب لا يدخل الدجال المدينة. وبه قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثني إبراهيم بن سعد عن أبي عن جده عن أبي بكر رضي الله عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يدخل المدينة رعب المسيح الدجال لها يومئذ 7 أبواب على كل باب ملكان. وبه قال حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن نعيم بن عبد الله المجمر عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنهم قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم على أنقاب المدينة ملائكة لا يدخلها الطاعون ولا الدجال. وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب قال أخبرني عبيد الله بن عبد الله بن عتبة أن أبا سعيد الخدري رضي الله عنه وعنهم قال حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم حديثا طويلا عن الدجال فكان فيما حدثنا به أن قال يأتي الدجال وهو محرم عليه أن يدخل نقاب المدينة ينزل بعد السباق التي بالمدينة فيخرج إليه يومئذ رجل هو خير الناس أو قال من خير الناس فيقول أشهد أنك الدجال الذي حدثنا عنك رسول الله صلى الله عليه وسلم حديثه. فيقول الدجال أرأيت إن قتلت هذا ثم أحييته هل تشكون في الأمر فيقولون لا فيقتله ثم يحييه فيقول حين يحييه والله ما كنت قد أشد بصيرة مني اليوم فيقول الدجال واقتله فلا يسلط عليه. وبه قال حدثنا إبراهيم بن المنذر قال حدثنا البليد قال حدثنا أبو عمرو قال حدثنا إسحاق قال حدثني أنس بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ليس من بلد إلا سيطؤه الدجال إلا مكة والمدينة. باب المدينة تنفي الخبث. قال ليس من بلد إلا سيطؤه الدجال إلا مكة والمدينة ليس من نقابها نقب إلا عليه الملائكة السافين يحرسونها ثم ترجف المدينة بآلها 3 رجفات فيخرج الله كل كافر ومنافق. باب المدينة تنفي. وبه قال حدثنا عمرو بن عباس قال حدثنا عبد الرحمن قال حدثنا سفيان عن محمد بن المنكدر عن جابر رضي الله عنه وعنه قال جاء أعرابي إلى النبي صلى الله عليه وسلم فبايعه على الإسلام فجاء من الغد محموما فقال أقلني فأبى 3 مرات فقال المدينة كالفيل تنفي خبثها وتنسو طيبها. وبه قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن عدي بن ثابت عن عبد الله بن يزيد قال سمعت زيد بن ثابت رضي الله عنه وعنهم يقول لما خرج النبي صلى الله عليه وسلم إلى أحد رجع ناس من أصحابه فقالت فرقة نقتلهم وقالت فرقة لا نقتلهم فنزلت فما لكم في المنافقين فئتين فقال النبي صلى الله عليه وسلم إنها تنفي الرجال كما تنفي النار خبث الحديد. باب. وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا باب بن جرير قال حدثنا أبي قال سمعت يونس عن ابن شهاب الزهري عن أنس رضي الله عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال اللهم اجعل بالمدينة ذي ما جعلت بمكة من البركة. تابعه عثمان بن عمر عن يونس. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا إسماعيل بن جعفر عن حميد عن أنس رضي الله عنه وعنهم أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا قدم من سفر فنظر إلى جزرات المدينة أوضع راحلته وإن كان على دابة حركها من حبها. باب كراهية النبي صلى الله عليه وسلم أن تور المدينة. وبه قال حدثنا ابن سلام قال أخبرنا الفزاري عن حميد التبير عن أنس رضي الله عنه وعنهم قال أراد بنو سلمة أن يتحولوا إلى قرب المسجد فكره رسول الله صلى الله عليه وسلم أن تور المدينة وقال يا بني سلمة ألا تحتسبون آثاركم فأقاموا. باب. وبه قال حدثنا مسدد عن يحيى عن عبيد الله بن عمر قال حدثني خبيب بن عبد الرحمن عن حفص بن عاصم عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال
ما بين بيتي ومنبري روضة من رياض الجنة ومنبري على حوضي. وبه قال حدثنا عبيد بن إسماعيل قال حدثنا أبو أسامة عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها وعنهم قالت لما قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة وولك أبو بكر وبلال فكان أبو بكر إذا أخذته الحمى يقول كل امرئ مسبح في آله والموت أدنى من شراك آله. وكان بلال إذا أقلع عنه الحمى يرفع عقيلته يقول ألا ليت شعري هل أبيتن ليلة ببعد وحولي إذخر وجليل وهل أردا يوما مياه بجنة وهل يبدو لي شامة وتفيل. اللهم لعن شيبة بن ربيعة وعتبة بن ربيعة وأمية بن خلف كما أخرجونا من أرضنا إلى أرض البباء. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم حبب إلينا المدينة كحبنا مكة أو أشد. اللهم بارك لنا في ساعنا وفي مدنا وسحرها لنا وانقل حماها إلى الجحفة. قالت بقر إن المدينة وهي أوبو أرض الله. قالت فكان البطحان يجري نقلا يعني ماء آجنا. وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن خالد بن يزيد عن سعيد بن أبي هلال عن زيد بن أسلم عن أبيه عن عمر رضي الله عنه وعنهم قال اللهم ارزقني شهادة في سبيلك واجعل موتي في بلد رسولك. وقال ابن زرعين عن روح بن القاسم عن زيد بن أسلم عن أمي عن حفصة بنت عمر قال سمعت عمر نحبا. وقال هشام عن زيد بن أسلم عن أبيه عن حفصة رضي الله عنها سمعت عمر قال أبو عبد الله كذا قال روح عن أمه. ये विफाक की सदारत मिलने पर मुबारकबाद दे रहे हैं। आपको मालूम है कि विफाक की सदारत एक बहुत बड़ा इम्तिहान होता है और उसके फराइज को अदा करना वो बड़ा मुश्किल अमल होता है। एक घर के अंदर 4, 5, 6, 7, 8 आदमी होते हैं, उनका इत्तेफाक मुश्किल होता है। महल्ले के लोग वो मुत्तफिक नहीं होते। विफाक का मामला पूरे मुल्क का है और उसमें मुख्तलिफ ख्याल के लोग, मुख्तलिफ अगराज के हामिल और मुख्तलिफ तरजीहात के कायल लोगों से वास्ता पड़ता है। उनके साथ निमटना ये महज अल्लाह के फजल और उसकी मेहरबानी के नतीजे में होता है। तो इसलिए आप दुआ करें कि अल्लाह की इनायत शामिल हाल रहे और अल्लाह की तरफ से मदद और इआनत हो। उसके बाद लिखा है कि इसके शुक्रिया में कसूरबारी इनायत की है। तो मालूम ये हुआ कि मुबारकबाद खुलूस से नहीं दी जाती, बेगरज होकर नहीं दी जाती, मतलब की मुबारकबाद है। और भाई जो काम मतलब वाला होता है हम उसको नहीं मानते।